الله اكبر عليك يا شيخ محمود. نعم يا سيد. نعم يا قرآن. نعم يا سيدنا. نعم. صلوا على سيدنا النبي. صلوا على سيدنا النبي. صلوا عليه. لا مظبوط مظبوط. انا كده على الاستراد اهو. ايه نعم يا سيدنا الشيخ محمود. عليك. جدع. النفس الأمارة بالسوء. الله يا عم الشيخ محمود. عليك يا قرآن. نعم يا سيدنا الشيخ. عليك يا ابو الصابر. الله اكبر. Yeah.
عليك. عشان خاطر الرئيس مشيرة كريمة العظيمة ستنا السيدة زينب رضي الله عنها وارضاها. حياة النبي اللي نسمع يا شيخ محمد. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي يا راجل. وقال الله على النبي. صلى على سيدنا النبي. النبي عالمي. واحد بس والله. إني حفيظ عليك. نعم. وقال الملك ائتوني سيدنا محمود. نعم يا قرآن. إني حفيظ سبحانه وتعالى يا عم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء. صابر. وبعدين بقى الله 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 الله. سيدنا. نعم يا عم الشيخ محمود. نعم يا أخي. الله يحفظك. نعم يا عالم. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. نعم يا سيدنا. نعم. الصبر. قرآن من أهله يا سيدنا. نصيب برحمتنا من
النبي الله. صلى على الحبيب. نعم يا مولانا. نعم يا علم. مدد يا رب، مدد يا رب، يا رب المدد. نعم يا سيدنا. نعم يا شيخ محمود. مدد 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 مدد. نعم يا سيدنا ابو صابر. سيدنا اللهم صل على سيدنا النبي. اللهم صل على النبي عليك يا ابو صابر. ربنا يخليهم لك يا شيخ ويطرح لك البركه فيهم بركه سيدنا النبي. يا سيدنا. شيخ وبعدين بقى محمود اللي ورا شقفه ولا طمعان يا سيدنا عليك. يا ابو صابر. يا سيدنا يا مولانا. الله يا سيدنا. نعم يا استاذ. الله يا فنان يا دكتور. نعم يا عالم يا معلم. الله يا دكتور. الله نعم يا علم عالي. الله اكبر. نعم يا سيدنا. نصيب برحمتنا من نصيب رحمتنا من اشهد بالله في الاكل العالي في العالي يا اخي. بالصلاه على النبي يا عم الشيخ. صدق. مدد يا رب، مدد يا رب. صلى على الحبيب ابو صابر. ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا كانوا يتقون وجاء إخوة يوسف
على سيدنا النبي. الله صلى على حضرة النبي. صلى على الحبيب قلبك يطيب. الله يا مولانا. صلى على الحبيب سيدنا الشيخ عبد الرحمن بدوي. عليك يا سادة. الحوات طبعا الروايات قراءات. الصلاة على الحبيب. الساحة المحمدية النورانية الإلهية سيدنا يقول لك الله يفتح عليك سيدنا الشيخ عبد الرحمن بدوي. صلى على الحبيب سيدنا على الهوا معنا سيدنا. الله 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 الله. نصيب وبعدين بقى ستة صابر يا اسد القراء يا ابو الصابر يا علم عالي. ولا مدد يا رب مدد يا الله. محمود صلى على الحبيب. ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا اللهم صل على الحبيب. الله اكبر. وانا اهو يا اخي ودخلوا علي فعرفاه. الله الله صور يا ابني تعالى. وبعدين بقى الله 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 سيدي. صلي على الحبيب على سيدنا النبي. ابو رضا. اسمع سيدنا صابر عليك يا علي عليك. نعم يا علم عالي يا عم الشيخ محمود. كمان عشان خاطر الرئيسة مشيرة الكريمة العظيمة ستنا السيدة زينب حياة النبي يا شيخ براحتك حب عليه. مدد يا رب. عشان خاطر عيلة التلواني. صلي على الحبيب. نعم. صور يا ابني 3 النار. صور يا ابني. فإن لم تأتوني فلا كيل لكم عندي ولا الله اكبر عليك.
وبعدين عليك. رام القلب والله الله يزيدك يا نعم يا مولانا. قالوا سنراود الله اكبر الله اكبر. نعم يا علم. صلى على حضرة جمال النبي. اللهم صل على جماله. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم الصابر. لا اله الا الله لعلهم يعرفونها الشيخ سعيد. الله اكبر عليك يا ابو صابر. نعم يا سيدنا. عليك يا مولانا. نعم يا عم الشيخ محمود يا ابو صابر. صلى على الحبيب. نعم يا شيخ صابر يا ابو محمود. الله اكبر. نعم يا مولانا. والله خير حافظا والله خير حفظا. الله اكبر. نعم يا سيدنا.
سيدنا والله خير حافظا يا واحد سبحانه وتعالى. نعم يا مولانا. والله خير وبعدين بقى عليك يا مولانا صابر. الله اكبر يا حاج، الله اكبر. نعم يا علم. الله دي يا باشا، يا باشا البشوات يا ابو صابر. صلي على حضرة الرسول. صلي عليك يا سيدنا النبي. ايوه يا عم الشيخ محمود يا ابو صابر. نعم يا عم الشيخ صابر ابو محمود. الله خير حفظا سبحانه. نعم يا ابو صابر. نعم يا علم. نعم يا عالم يا معلم عليك. صلي على الحبيب. الله اكبر. نعم يا سيدنا. الله اكبر يا سيدنا.
ربنا يحفظك بحفظه يا سيدنا. صل على الحبيب. بسم الله ما شاء الله. نعم يا سيدنا الشيخ صابر ابو محمود يدا. صابر حتى تؤتوني موثقا من الله